السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، أهلا بكم يا شباب. النهاردة هنتكلم عن طريقة الربح من موقع فايل أبلود. الموقع ده يا جماعة صادق جدا، وأنا ربحت منه فلوس وسحبت منه فلوس، وديت أرباحي دلوقتي $8.5 لسه مسحبتهمش. لو عايز أسحبهم هضغط على طلب الدفع. اولا يا جماعه، عشان نكون صادقين معاكم، مفيش حاجه اسمها الربح من الانترنت. اولا انت مش بتربح، انت بتشتغل وبتاخد مقابل على شغلك ده. الموقع انت بتشهره، وكل ما الموقع ينشهر بيكسب كتير من الاعلانات، وانت كعضو بتاخد جزء من الربح دوت. تمام، ماشي يا جماعه. ان دلوقتي بقى هنتكلم ايه هي فكره الموقع وازاي تربح من الموقع. بكل بساطه، الموقع بيديك 117 جيجا تحمل عليهم الملفات اللي انت عايزها، سواء كتب او برامج او افلام او ايا كانت، تطبيقات تليفون او ايا كان. بتحمل انت على ال 117 جيجا دول اي ملفات انت عايزها، وبترفع الملفات دي على الموقع، والموقع بيديك لينك، واللينك ده بتنشره في جروبات الفيس او في المنتديات او في اي مكان تاني. وكل 333 تحميلة تاخد عليهم $. يعني كل 1000 تحميلة بتاخد عليهم $3. طب هنشوف. تعالى مع ده يا جماعة. قلنا ربحي $8.5، ودي وسيلة الدفع أنا محددها بفودافون كاش. نسيت أقول لكم إن الميزة الكبيرة للموقع إن بيدعم كل طرق السحب. ممكن تسحب فودافون كاش، ممكن تسحب ببايونير، ممكن تسحب بأي حاجة، ممكن تسحب حتى بالبريد المصري تقدر تسحب بالبريد المصري، بكل طرق الدفع ممكنة. تمام، ماشي. ازاي ارفع بقى ملفات على الموقع؟ تضغط على ملفاتي، تضغط على رفع الملفات، اضغط لتحديد ملف، تضغط على الزر ده. هتخش دلوقتي على جهازك تحمل الملف اللي انت عايزه، وليكن مثلا انا هحمل البرنامج ده. هضغط على اوبن، اضغط على عام، او هنا اكتب ديسكريبشن للحاجه اللي انا بحملها، واضغط على ابدا الرفع، وكده هيبدا يتحمل معاك. بعد ما يترفع البرنامج اللي انت رفعته على الموقع، هتلاقيه تضغط على ملفاتي، هتلاقيه دي الملفات يا جماعه اللي انا محملها كلها. دي الملفات بتاعتي. تمام، انا عندي مثلا الكتاب اهوت متحمل 450 مره، يعني تقريبا جالي من عليه $1.5 تقريبا، وده برضو فوق جالي من عليه فوق $1، وده برضو يعني تمام. فالكتب بتتحمل يا جماعه، والتحميلات بتجيبها بسهوله جدا من نشر على الجروبات الفيس، مفيش مشاكل خالص. تمام. نسيت برضه اقول لكم ان افضل، يعني ميزه كبيره جدا جدا من الموقع، ان الحد الادنى للسحب $1. يعني انت اول لما تكمل هنا $، اول لما تلاقي هنا مكتوب لك $، انت تقدر تسحب. اول لما يكون موجود في حسابك $1 بس تقدر تسحب من الموقع. طب تعال نشوف بقى طريقه التسجيل. طريقه التسجيل سهله جدا في الموقع، وان شاء الله هتلاقي رابط التسجيل في الموقع اسفل الفيديو. هتكتب هنا الاسم، تكتب هنا البريد بتاعك، بس الاسم ده تحفظه عشان هنخش بيه على طول. وتكتب هنا كلمه المرور، وتعيد كلمه المرور. وهنا تحدد طريقه الدفع اللي انت هتستخدمها. انا بفضل يعني فودافون كاش، يعني انا محدد طريقه السحب بتاعتي فودافون كاش، سهل جدا. لو ما عندكش ايميل على فودافون كاش، بتروح فرع فودافون تقول له انا عايز اعمل ايميل على حساب على فودافون كاش بالبطاقه بتاعتك، هيعملها لك في ثواني بدون اي تكاليف. هنا هتدخل الرمز وتضغط ارسال، وبكده انت بقيت عضو في الموقع وتبدا تشتغل على الموقع. وده كان اول فيديو، ان شاء الله هيكون في فيديوهات تانية هنوضح استراتيجيات الربح من الموقع وطرق جديده ان شاء الله، بحيث ان انت تضاعف ارباحك والدنيا تكون جميله ان شاء الله. وما تنسوش الاشتراك بالقناة، ومع السلامة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة